بس قبل بدي اقول انه بدي اتشكر موقع مدريدار dot com يلي عمل كمان ايضا مقابله، فبتشكر الموقع. نعم. أنا بس قبل بدي اقول انه بدي اتشكر موقع مدريدار dot com يلي عمل كمان ايضا مقابله، فبتشكر الموقع. نعم.